انا généralement ما نكومونتيش ولا ما نريبونديش على هادوما les commentaires هادوما الزايدين اللي فيهم الهضرة الزايدة. وحده تخلي les commentaires في كامل les photos. واش تقول لي زكي؟ ملي جيتي للامريكان وانت من Times Square ما خرجتيش. ولا la faute تاعي انا كنت فيها. حنا l'hôtel اللي رانا فيه à 5 minutes من Times Square، هذه الحاجة الاولى. يقول لك على راسي شنو. ياك ما رانيش في كاش بقعة ماشي شابه ولا في كاش بلاصة ماشي شابه. هذيك البلاصة déjà à la base شغل تجوز عليها، حنا لازم نجوزو عليها في la journée في بالله الليل. العلي العظيم، الناس اللي ما شافوهاش je vous invite باش تشوفوها. إيه. و c'est spectaculaire حاجة. وزيد زيد. بزاف شابة. حنا شحال رانا فايته سمانه ملي رانا هنا. كل خطره نديكوفريو طريق فيها، كل خطره نصيبوا روحنا في طريق جديدة غير في Times Square. علاش ايه وعلاش الهضرة الزايدة؟ الهضرة الزايدة كي تكوني ميته بالقنطه ولا انت من الكوزينة ما كيش تخرجي ما.